السلام عليكم مشاهدينا الكرام، عيد أضحى مبارك على الجميع يا رب بكل متمنيات. غادي نقدم معكم اليوم طريقتي في تحضير المروزية بالحمض الغنمي. نبداو على بركة الله. كنضيفو الملح، الخرقوم، السكينجبير، البزار، شوية ديال القرفة، العطرية ديال المروزية، قزبور حبوب مطحون، السمن، تومه محكوكه، وغادي نضيفو الماء الكافي فاش غادي نحركو نخلطو هاد التوابل. هاد المروزيه كتجي بنينه وزوينه بزاف. نبداو على بركه الله بتتبيل ديال اللحم بهاد الطريقه هادي. كنستمر حتى كنسالي جميع الكميه اللي عندي ديال اللحم. وكنخليو هاد اللحم مده ديال ساعه او ليله كامله على حسب الوقت والظروف. ونبداو على بركه الله. غادي نصبوا هاد اللحم، كنضيفوه للكوكوط وكنضيفوا له البصله مشلضه، وكنضيفوا كأس ديال زيت الزيتون، وعندنا الزبيب واللوز. غادي نضيفوا اللوز يتسلق، وغادي نضيفوا الماء الكافي للحم باش يطيب. وبعد ما طاب نص طيبه فتحنا على اللحم وضفنا له شويه ديال القرفه والزبيب اللي غسلته من قبل، وغادي نرجعو نسدو على الكوكوط. وغادي نقليو اللوز اللي قشرناه، كنضيفو الزيت بارده باش كيتقلى ويتقرمش لينا. وها اللحم بعد ما وجد كنقدموه بالصحه والراحه، وشكرا للجميع.